السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسام الحلبي من قناة أبو رعد، وهي الحلقة الخامسة من نكت الصوتية. وفورا خلونا نبدأ مع أول نكتة. اليوم لقيت موبايل بالسوق، فكرت كيف بدي أرجعه لصاحبه. قلت لحالي بشوف سجل المكالمات، وفعلا شفت آخر مكالمة وكانت باسم الحجة الله يحفظها. فقلت لحالي أكيد هي أمه لصاحب الموبايل، واتصلت على الرقم. ردت علي مرة وقالت لي: هاي أم حمودي، شو بدك؟ قلت لها: خالتي أنا مو حمودي، هذا الموبايل لقيته بالسوق. قالت لي: الله يرضى عليك يا ابني، يا أمين يا أصيل، هذا موبايل ابني حمودي، أكيد ضاع منه بالسوق، شوي وبخليه يكلمك حتى ياخد تليفونه. قلت لها: ماشي خالتي، وأنا بانتظار اتصاله. وبعد حوالي دقيقتين اتصلت أمه لحمودي على تليفون ابنه، طبعا التليفون اللي لقيته أنا بالسوق. رديت عليها وفورا سمعت صوتها: يما حمودي، موبايلك واقع منك بالسوق، وفي واحد حكى معي حتى تروح تاخد موبايلك منه. ابني روح بسرعة لعنده قبل ما يغير رأيه ويبيعه، لأنه مبين من صوته إنه نصاب وحرامي وما عنده أصل. سألوا واحد محشش مين أطيب الناس، قال لهم: صالح، لأنه كريم وبيسقي كل الناس. سألوه: مين صالح؟ قال لهم: والله ما بعرف، بس دايما بقرا على أناني المي ماء صالح للشرب. لاعب التنس غيروليتس خسر 16 مرة ورا بعض قدام اللاعب جيمي كونر، وبالمباراة ال17 قدر يتغلب عليه. وصرح بعد المباراة وقال: لازم تعرفوا انه لا يمكن هزيمتي 17 مرة ورا بعض. زوج متعوس متنكد من عيشته مع مرته، راح عند شيخ وطلب نصيحته حتى يتخلص من لسان مرته الطويل ونكده. قال له الشيخ: اسمعني لك ابني، انت لازم تمدح على مرتك وبكل شي وبأي وقت ولأي سبب. هالزوج المسكين قرر ينفذ نصيحة الشيخ. رجع على البيت، مرته حطت له العشاء، أكل أول لقمة وابتسم وقال له: لك بحياتي كلها بعمري كله ما دقت أشهى وأطيب من هالأكل. جاوبته مرته وهي عابسة: تاكل سم إلهي، ولك صلي متزوجتك 5 سنين وما مدحت طبخي، واليوم عم تمدح طبخ جارتنا. لورانس ريبل عمره 71 سنة، بعد 52 سنة زواج قرر يدخل على السجن حتى يتخلص من مرته ومن مشاكل مرته ومن نكد ولسان مرته. راح على بنك من هالبنوك وقال له للموظف: أعطيني شو معك مصاري بسرعة، أنا معي مسدس ولا تجبرني أستعمله. الموظف خاف وأعطاه $300 كانوا بإيده. لورانس أخذ الدولارات من الموظف وقعد على كرسي حتى يستنى الشرطة تجي وتمسكه. ووصلت الشرطة بسرعة ومسكوه وعرضوه على القاضي. القاضي كان إنساني وعنده رحمة، شاف إنه لورانس حرامي ومذنب بس كبير بالعمر ومريض، لهيك قرر حبسه داخل بيته، يعني بيت لورانس، وتحت إشراف مرته. يا مسكين يا لورانس، شو حظك مسخم. واحد اتصل على أبوه قال له: أبي، الكورونا رح يصل لعنا، انتبهوا. جاوبوا أبوه: طمن ابني اطمن، رح نحطه بعيوننا، وإذا ما عجبه طبخ البيت ناخده ونعشيه برا. قال له الابن: لك يا أبي أنت على مين عم تحكي؟ جاوبوا الأب: ولك على رفيقك كورونا اللي عم بتقول رح يصل لعنا. المهم بيقولوا الابن اجته جلطة دماغية وهو حاليا مشلوب بالمشفى من كتر الضحك. عمي، شو صار معكم مشان الخطبة؟ والله يا عمي مالك نصيب عنا، سألنا عليك وقالوا لنا انك بتدج الحكي دج. يا عمي الله يصلحكم، يعني انتو كمان مثل الحمير فورا بتصدقوا؟ سمعت بالتلفزيون خبير التغذية عم يقول لازم نمضغ اللحمة 20 مرة وبعدين نبلعها، وللأسف أنا سمعت نصيحته وجربتها، ولما بديت إيدي للصحن حتى آكل اللقمة الثانية لقيت أهلي مخلصين الأكل وعم يشربوا شاي. فوائد القبلة إذا كنتم متزوجين أو لا. القبلة إلها فايدة كبيرة للرجل والمرأة، وما في حدا بيقدر يستوعب أهمية القبلة، إلى أنه القبلة هي اللي بتدلنا كيف نتوجه حتى نصلي. صفوا النية يا جماعة، بعرفكم كيف تفكروا، بعرف.
محشش ماشي مع امه بالسوق فضيعها، فسأل واحد: شفت شي مرة ماشية وانا مالي ماشي معها؟ في واحد اجته فاتورة المي نص مليون، فورا اتصل بشركة المي وقال لهم: مرحبا معلم، لا تكون امطار الشتوية الماضية على حسابي. وحدة بتقول لجارتها: متأكدة إن زوجك بحبك؟ جاوبتها: زوجي بحب كل النسوان، يعني وقفت علي أنا. الأب بيقول لبنته: ليش طلعتي بدون إذني؟ قالت له: خفت أطلع مع إذنك تقوم تبطل تسمع. بيقولوا الله يرحمها كان دمها كتير خفيف. مدرسة فرنساوية بتسأل طالب فاشل: شو يعني نجمة؟ الطالب اللي جنبه غششه بصوت واطي وقال له: ليتوال ليتوال. الفاشل قال للأنسة: نجمة يعني ليتوال. المدرسة انصدمت، كيف عرف الإجابة؟ فقالت له: طيب حط لي ليتوال بجملة مفيدة. قال له: ليتوال يقعدوا ورا والقصار يقعدوا قدام. يعني بدي أفهم شو هو الفرق بين المرأة العربية والمرأة الأجنبية. الأجنبية بتلعب رياضة وحتى وهي حامل، والمرأة العربية بس تدخل بالشهر الثاني من الحمل بتصير تصلي على الكرسي وهي قاعدة، وبعد ولادتها بتعمل حالة مشلولة وبتبقى متسطحة بالفرشة، ما بتقدر تحكي، وإذا بدها أي شيء بتأشر بإيدها تأشير، وبس يروحوا الضيوف بتعمل دحرجة خلفية ناحية الهدايا حتى تشوف الهدايا محرزين ولا مو محرزين. هل تعلم عزيزي أن المرأة تستطيع الاحتفاظ بالأسرار في عقلها لمدة 48 ساعة كحد أقصى، وبعد ذلك يوزع؟ البنت: لو سمحت هالشوز كم سعره؟ البائع: 2500 ريال. البنت بتنصدم من السعر وبتقول له للبائع: هو حلو بس لو عندكم منه لون أزرق. البائع: عنا لون أزرق وأحمر وكل الألوان اللي بدك إياها. البنت: طيب عندكم لون زربداوي؟ بائع: ايه طبعا اكيد انسي موجود عندنا لون زربداوي. قالت له البنت بعصبيه: ولك ما عندي فلوس، ما عندي. ارتحت الحين يا حيوان، ارتحت. واحد محشش خطف بنت ومسكته الشرطه، فعملوا له عرض قانوني حتى البنت تتعرف عليه. البنت قاعده جنب الضابط، المحشش دخلوه ومعه كم شاب. المحشش اول ما شاف البنت قال: هي البنت اللي خطفتها، هي. واحد قصير كتير كتير طلبوا لي الشهادة بالمحكمة. القاضي سأله: شو اسمك؟ جاوبه: اسمي نخلة سيدي. فقال له القاضي: بدنا نكذب من أولها يعني؟ واحد عربي وواحد أمريكي عم يتحدوا بعض. الأمريكي قال: نحن في عنا ديمقراطية. والعربي قال: نحن كمان في عنا ديمقراطية. الأجنبي قال له: أنا بقدر أوقف بالساحة العامة وأقول بأعلى صوتي: يسقط ترامب. العربي قال له: وأنا كمان بقدر أوقف بالساحة العامة وأقول بأعلى صوتي: يسقط ترامب. يعني مثلي مثلك أخي، مثلي مثلك. إذا أردتم النجاح فيجب أن تكون عندكم عزيمة، وإذا كان عندكم عزيمة عزموني كرمال الله، جوعان. اجتني وحدة على الخاص وقالت لي: كيف احط صورتي بدون ما حدا يسرقها؟ قلت لها: حطيها بدون مكياج. فورا سوت لي حظر: بذمتكن قلت شي بزعل؟ من بعد انتهاء الامتحان، طالب محشش عم يسأل رفيقه: ها طمني كيف جاوبت؟ فقال له: اسكت يا زلمة، انا خربت على الاخير وسبيت الاستاذ والمدير في ورقة الفحص. الثاني قال له: الله ياخدك شو حيوان، ولك انا كنت عم انقل منك يا تافه. في واحد عم يمزح مع زوجته وقال لها: رح اتزوج عليكي. ردت عليه وقالت له بكل برود وهي متسطحة: ان شاء الله بالساحق والماحق والغضب المتلاحق تفوت بضيق وتطلع من ضيق و66 بريق ما يبلولك ريق، تركض ورا رغيف والرغيف يركض وراك، انت بسيارة والرغيف بطيارة، ان شاء الله تخاوي الفيران من قلة الجيران وتنام بالخرابة من قلة القرابة. بالاخير قالت: خليني ساكتة ما بدي ادعي عليك.
هذا كله وهي متسطحة، فكيف لو كانت قاعدة أو قايمة؟ شو راح يصير بالزلمة؟ في واحد عم يقول عطيت جدي تليفوني مشان يشوف صورة فيه، فقال لي مو واضحة الصورة، فقلت له يكبر مشان توضح، فقال جدي الله أكبر، ويا شباب من كتر الضحك التليفون اتفرمت لحاله. يعني عن جد هالعالم حيرونا كيف نحكي. إذا قلنا عمي عمد دبب، خالي يخل عظامك، نعم ونعامة رفسك، بدي أروح تروح روحك، قايم تقوم قيامتك إلهي، نايم نومة أهل الكهف، طالع ولك يطلع بلعك، مع السلامة الله لا يسلم فيك ولا عظمة، كيفك؟ تمام بدون شوفتك، ولك كيف نحكي يا جماعة يا قوم؟ محشش بالحمام نادى على مرته، ولك يا مرة لك وين الشامبو؟ قالت له جنبك على الرف. قال له لك يا حمار هذا شعري جاف، لك انا شعري مبلول مبلول. اعطاها رقمه وهمس في اذنها كالمي، ابتسمت واقتربت منه اكثر وهمست في اذنه كالخرا. محشش بالباص وكان مزنوق كتير فضرط، الناس كلهم صاروا يضحكوا عليه، فالمحشش صار يضحك معهم وقال اي والله لو بعرف بدكم تفرحوا هيك لك كنت خريت وفرحتكم اكثر. وحده قالت لزوجها انت ليش ما بتقلي الله يخلي لي اياكي؟ ليش؟ قال لها طيب افرضي انه الله استجاب. اليوم في واحد بعت لي رسالة على الخاص وقال لي عندك واتس؟ قلت له لا ما عندي التلفون اصلا، فقال لي طيب كيف فاتح الفيس؟ قلت له فاتحه من التلفزيون، ففورا عمل لي بلوك. طيب يا شباب مين بلش انا ولا هو؟ هندي عم يسأل عربي ليش انتو ما في احرق جثة قبل ادفن؟ قال له العربي احنا ادفن اول بعدين الله يحرق. أخبروه بأن حبيبته قد تزوجت، فقال وهو متأثر وعيناه مليئتان بالدموع أين وحدة فيون؟ ولك الله يسود وجهك يا الخسيس، أين وحدة فيون؟ بيوم من الأيام دخلت المطبخ شفت علبة النوتيلا، قلبي دق، عيوني دمعوا، تحمست ورقدت، ضميتها لصدري وفتحتها بحنية ولقيت فيها زعتر. لك ليش يا حج ليش؟ في شاب بتأتي كتير شاف واحد عم يبيع جرايد فقال له بدي اشتغل معك، فقال له البياع لك يا زلمه انت ما بتعرف تحكي حكي، فكيف بدك تبيع جرايد؟ قال له ان انت مالك علاقه، انت اعطيني جرايد وشوف كيف بدي اعجبك. فقال البياع طيب خذ لاشوف، واعطاه نص الجرايد وقال له روح بيعهم. راح الشاب ورجع بعد نص ساعه فعلا بايع كل الجرايد. البياع اندهش وقال له لك انت كيف بعتهم بسرعه؟ قال له بروح عند اي واحد وبقول له مش تشتري جريده ولا اقرا لك يا انا فبيشتريها. شاب سأل صديقه هل الحب حرام؟ فأجابه لا، هو نعمة من الله وليس حرام. فقال له إيه أصبح أوكي، أنا بحب أختك. أسلوبه كان رائع كتير الله يرحمه. نحن لما بدنا نطلب أي شيء من أهلنا بيكفي نقول لهم بليز بليز وبيوافقوا فورا، أما ببلاد برا فالله يعينهم. الله يوفقك كمشان الله، على حب النبي، كمشان الملائكة ولغلاوة مكة. وبالأخير يا حرام أهلهم ما بوافقوا. عن جد عن جد أنا كتير كتير بزعل عليهم.
في واحد معجب بجارته اللي زوجها توفى من مدة قصيرة، فقرر انه يروح لعندها ويقول لها انا معجب فيكي. دق باب بيتها، فتحت له الباب، شافها من دون مكياج، انصدم وارتبك، فما عرف شو يقول، فسألها ما في اخبار جديدة عن المرحوم؟ قال لها انا فقير ما عندي بيت، فوضعت يدها على فمه وقالت قلبك هو بيتي. وللحصول على هذه الفتاة أرسل كلمة حلم أو دريم على الرقم المرادف لبلدك.